البصل الاحمر مقطعاه جوليان زي كده. معاكي هنا بقى حبه توابل، طبعا التوابل دي من عندي انا، انت عايزه تحطي حبه توابل حطي، بس انا ايه التوابل دي انا عاملاها في البيت. معايا بقى حبه شطه برضه احنا عاملينهم في البيت، مش شطه من بره، عايزه تحطي شطه من بره حطي. ده اللي هو الفلفل المجفف. حبه ملح وحبه سكر عشان ايه نعمل ايه حبه بصل كده حلوين ناكلهم مع الاكل. معايا بقى طبعا ميه مغليه، ميه مغليه جدا يا جماعه، بصوا اهي زي ما انتوا شايفين. وهيبقى معايا مع ايه حبه خل، هحط ايه حبه خل ثواني كده ايه نحط حبه خل عشان ايه احنا محتاجين ايه كده السكر عشان ايه الحموضه اللي في ايه في البصل. ادي حبه خل يا جماعه، مش عارفه ايه اللي حصل بس ماشي. نحط ايه هنا حبه خل كده. نزود بقى ميه، الميه لازم تبقى مغليه عشان لو هتاكليه ايه بعد 3 4 ساعات تاني يوم الكلام ده كله. ميه مغليه زي اللفت كده يا جماعه، اللي هتاكليه في نفس اليوم تاني يوم الكلام ده كله. طبعا الشطه عشان انا مثلا عايزاه هو كده كده البصل هيبقى حلو، بس انا مثلا عايزه حبه شطه فيه، حبه توابل عشان اميزه. تمام كده. واسيبه وهقفل البرطمان. تمام. وهقلب البرطمان يمين وشمال عشان الملح عشان السكر عشان كل ده ياخد ايه من قلبه بعضه، عشان يبقى معاكي احلى برطمان بصل. بصي بقى كده اهو، بصي بقى من هنا اللون ايه الاحمر شويه كده من تحت. وهقفل البرطمان بالغطا واسيبه واقلبه بس كويس عشان الميه لسه بتغلي. تمام كده ونرجع لكم تاني.